يابا العزاز، صلى الله على محمد. طبعا كملت وتحياتنا لكم. شوف التخم تاير من مكتب الفهد، تحياتنا لمكتب الفهد. هذا التخم تاير، باوعوا ما شاء الله، تخم تاير، تخم ويل كروم. شوفوا ما شاء الله، تخم تاير، تخم ويل كروم من هذا الزين المربع، شكل المربع الغالي. هذا التخم تاير، شوفوا شلون حلو ما شاء الله، من مكتب الفهد ابو حسن، تحياتنا له، ما قصروا والله. هاي عنوانهم وهاي ارقام تليفوناتهم اللي يحب يحجز يمهم بالمجمع. تحياتنا لكم. شوفوا شلون ما شاء الله. بس بعد الواقيات هسه راح نرجع نشدهن يعني على مود قياس التايرات. قال شد التايرات يلا نقدر. شلون ما شاء الله. تحياتنا لكم العزاز. هذا التخم تاير والتخم ويل من مكتب الفهد. تحياتنا الى ابو حسن الغالي بالمجمع ببغداد. طبعا تحياتنا لكم العزاز. وللتأكيد هاي ارقام تليفوناتهم. شوف النقشة شلون حلوة ما شاء الله، فد فوق الويل بعد احلى. مكتب الفهد ابو حسن، تحياتنا لكم. بعد قلبي العزاز.